Hi guys، كيفكم؟ طبعا اليوم قررت انه اعمل حلقة بناء البيت ب Minecraft، وبس خليكم مع الفيديو. طبعا انمحى العالم تبعي اللي عملت فيه هذاك، واضطريت ارجع اوه ارجع اعيد كل شيء من اول وجديد. فلقيت هذا الكلب وروضته. لا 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 لا، ولك انا ليش عم بضرب العالم؟ وروضته، فراح اخذ كمان هذا وروضه الصراحة. يلا اعطيه، اقعد يا ورع. okay، يلي يتساءل انه اخذت كل هذول العظمات فاخذتهم من ال creative، فاضطريت ارجع اعيد اللعبة من جديد لان العالم انمحى وما ادري ليش. المهم خلينا نرجع نعيد من الاول. اصلا عادي بتصير. okay، وين ال crafting table؟ okay، بنحط هذا هون. لك لا، انا ليش خربطت؟ okay، نحط هيك هيك هيك. اوه stick و stack، قلت stick، stack وشوي. okay، هلا لازمنا قوم انت، لا ولا اقعد اقعد. لازمنا خروف هلا لحتى نقدر ننام يا عالم. خروف يعطينا صوف، خروف يعطينا صوف. حلو، هذا هو خروف صح؟ هذا خروف يا خروف. حلو، متخبي متخبي صح، بس انت راح تموت انا بعتذر الصراحة. وانت كمان موت، انطينا اكل. لك لا، وين راح؟ وين رحت انا؟ وين انا؟ وين ومين وكيف وليش ومتى؟ okay، المهم هذا اهجموا عليه يا عيال، اهجم عليه. برافو، ايه برافو، اهجم. ولك يا كلب، انت بتستحق عظمة ثانية على فكرة على مجهوداتك الحميمة جدا. لك لا، قوم قوم، مو وقت الاكل، يلا. okay، فهلا لازم ننام وما عندنا صفاية ثانية لحتى نصنع سرير. فالاقي شو اسمه خروف وارجع لكم. هذا هو الخروف يا جماعة. يلا يلا روح روح، انا مالي خلق اقعد. يلا يلا اضربه، يلا. برافو برافو برافو. ولك ولك انك نار نار شرار دمار. okay، هسه فينا نصنع سرير. يلا تعال يا كلب، تعال تعال تعال، ولك تعال. برافو. هلا اقعد، خلينا ننام نحن، نصنع لنا crafting table. لا، okay، crafting table، ونصنع لنا سرير سرير سرير، وننام ب ادخلوا. okay، هلا بننام وبنقوم نصنع السرير. السرير شنو؟ نصنع البيت. okay، ولك برافو علينا. يلا هلا اول شيء رح نعمله هو الصندوق ولافتة لافتة، ونصنع لنا ستكات كتير لحتى اقدر اصنع انا pickaxe. لازم اصنع هيك. okay، نصنع بس pickaxe لان انا هلا رح اروح ادور لي على stone مشان اقدر اكسر يعني. المهم فهلا رح نبلش نبني البيت. عرفتوا شلون؟ يلا هذول هذول بيكفوا بيكفوا يا ترى بيكفوا صح؟ شكلهم بيكفوا. يلا خلينا نبدي نصنع البيت. اول شيء بنبلش هيك وهيك وهيك. ما رح اعمله كتير كبير لان الخشبايات ما رح يكفن، لهيك هذا الكبر حلو. عرفتوا شلون؟ خلينا نزيد بلوكايتين هيك وبس، يعني ما رح اعمله كتير كبير. لا اجت بالغلط هي. okay، لا ولا لا، مو لهذه الدرجة يعني صغير. صحي. بعد عملية الحساب اتضح انه لازمنا بابين، لهيك بنحط هذا هون هيك. رح سرع لكم الاحداث، يلا. okay رجعت لكم هلا بعد ما كسرت كل هدول الاشجار، يعني ايه كسرت كل هدول الاشجار. فخلينا نحول كل هدول الخشبات، خلينا نشوف قديش بده يطلع عنا. يلا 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 يلا. اوه يا اعتقد رح يكفن، رح يكفن. okay طبعا روضت كلب ثاني لان لقيته، يعني هاي المنطقة فيها كتير كلاب، لهيك يعني روضت، وحاول اروض كمان، لان لما احاول اقوي قلبي واحطه بال normal او easy، لا easy، ولحتى يطلعوا لي الوحوش يعني. لا ليش اجت هذيك ونيك؟ هلا شلون بدي اطلع؟ شلون بدي؟ طيب رح اخذ dirt اي اذا عندي، هذا هو dirt، رح اخذ هيك واطلع وي، وبكل سهولة يعني. لا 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 ما بدي اوقع، انت بدك تموت. ليش ما وصلت؟ okay عادي عادي. okay 2 3 4 نك. okay okay 1 2 1 2 1. اعتقد الطبقات يعني رح اعمل شوي عالي البيت، شوي بس مو كتير يعني. رح تيح تفاح، حبة تفاح. لا تدمجت، تدمجت. لماذا الحياة قاسية؟ لازم dirt اية ثانية كمان. okay رح طيح. ال XP تبعي 1، wow يعني الصراحة كتير جدا جدا. okay 1 2 1 2 1 2. لا كمان شوي، كمان اعلى، يعني مو لهذه الدرجة كان بدي. ولك عم يطلعوا فيني الكلاب. بحب الكلاب انا. okay بسم الله، 1 2. اوه انا اصلح باركور. انا انسانة بالباركور. بعد مصطفى game over طبعا. لا يا عادي عندنا stack ثاني، ما يحتاج. اوه يحتاج. okay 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 okay. لا يا ربي وين حطيتها؟ ليش هيك الحياة تعيسة؟ ليش ليش؟ طيب شوفوا الخطة الجهنمية تبعي، رح احط هي تحته لحتى ما، لا لحتى ما يوقع. عرفتوا شلون؟ وين راح؟ وقع؟ لا ما وقع، اجى لعندي. okay وهلا هدول بعدين بنشيلهم، ما علي انا. okay هلا بنحط هدول. اعتقد هيك العلو كافي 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 على الاخير، بكفي. هلا بنعمل السطح وبنروح نشوف كهف، يعني بلكي نلاقي شموع، مو شموع نلاقيهم، يعني الفحم لحتى نصنع شموع. يعني ما اعرف افسر للصراحة يعني. okay very nice, very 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 okay حلو. اخر بلوكات يا اخي، اخر بلوكات ما كفني، الحمد لله قطعت اكثر اشجار. okay هلا وبقى لنا الابواب هسه. لا راح اتدمج يا ربي. okay هاد مكان الباب، لك ظلمت عليهم يا حرام. هلا شنو رح نحط؟ السرير، السرير الملكي بنحط لك. يلا okay هون، بس انا حبيت يكون لازم سرير ثاني الصراحة يعني. اوه ظلمت الدنيا، لازم ننام. يلا يلا بعدين بنروح. okay لسه ما اجى الليل، خلينا نعمل هدول بالاثناء. okay شو رايكم بالبيت؟ هذا بيت تسليكي طبعا يعني. لا لا راح اخليه دائما هذا البيت، يمكن لما اتطور شوي اصنع بيت حلو. okay هذول ال dirt ات ننزعهم لان احتاجنا لهم واستعملناهم خلاص. المهم هلا لازم نروح ننام. تفاحة، لا والله ما اسيبك يا تفاحة. تفاحة وينه؟ هي هي. وي وجمعت 4 تفاحات. هذول ال stick ات ما ادري من وين يجوا، يمكن من الاشجار. حلو، انا افكر اعمل مزرعة هيك، عرفت شلون؟ ورا البيت اعمل مزرعة، او ايه ورا ورا اعمل مزرعة تبع شو اسمه جزر وهيك. يلا خلينا ننام وبعدين نروح نجمع stone وفحم. صباح الخير، عم يطلعوا فيني يا ربي. وي وي وي. بدهم ياكلوا ولا ما بدهم ياكلوا؟ ليك شوفوا، لا ما في ياكل. إيه ليش عم تدلوح لي راسك طيب اذا انت ما بدك تاكل؟ يخرب بيتكم. okay هلا لازم، او لا ما في داعي نروح ل cave لان هلا ما بدي اضيع وضيع البيت معي. okay خلينا نعمل شغلة انا بدي اعملها، هاي اللافتة. okay بسم الله بنكتب لك لا. okay لا كان بدي اكتب عليها، ليش راحت؟ okay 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 house. عرفتوا شلون لازم نحط ايموجي؟ اها ما ينحط الايموجي، لازم احط قلب لكان القلب يظهر. حلو، وبنكتب نفس الشغلة هون كمان، ولو انه ما في حدا معي بالعالم بس عادي. لا غلطت باسمي. لا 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 غلطت باسمي هيك، يعني الموضوع صار هيك، الموضوع صار. okay وبنحط قلب. برافو علي. هلا لازم نصنع لنا شو اسمه، شو كان بدي اصنع انا هلا؟ شو كان بدي اصنع؟ والله نسيت. باب باب. والله نسيت. ما فيني اصنع باب. باب، اها باب. بدي يا نوع هذا، هذا بحبه، هذا النوع حلو. okay ولك شنو هاي كل مرة عم تجيني يا دخيلك يا ربي. okay هيك بنحط 1 2 yes. هلا هدول بنحطهم هون، يلي ما احتاجن هن اللافتات والخشب وال stick. الاكل هون. wow شو رايكم بالبيت؟ هلا انا بفكر عم احط شموع هون لحتى المنظر يحلى يعني اكثر. هلا شوفوا شلون لازم نروح ونشوف لنا شي كهف هيك لحتى نقدر. يا ربي 13 13، شفتوها ولا ما شفتوها؟ المفيد انا شفتها. اوه تفاحة، لا حسبتها تفاحة. okay هسا لازمني فحم، لازمني فحم. طيب ادور على الفحم وارجع لكم. okay بعد ما ظليت احفر واخيرا لقيت هذا الفحم. المهم خلينا نجمعه ونصنع لنا شو اسمه شموع. okay هذا هيك ترن ترن ترن. يلا اها هنا بيعطينا XP. حلو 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 حلو. يلا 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 يلا. okay بس هدول في لسه في. okay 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 بسرعة، يلا يلا يلا. نكسر هاي ما ادري ليش بس okay. شفتوا شو قديش حفرت يا ربي دخيلك. يلا هي يخرب والله يعني غير okay 1 2 3 4 5. وي حفرت جنب البيت اصلا انا. okay هلا بدنا نروح ونضوي البيت. ليكوا المنظر يا ربي شو انه حلو يعني. اوه اهلين وسهلين. okay هلا بدنا نصنع شموع. لا اوه شنو هاي؟ فيني اصنعها؟ خليني اشوف. بالله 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 بالله، هاي بتضوي يعني؟ ما اعرف انا، اكو كتير شغل. wow حلو والله، ضوت لي الدنيا كلها، يعني ما في داعي اصنع شموع وهيك، بس ما بدي احطها جنب البيت بحترق. لا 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 لا، والله احترقت يخرب بيتي. انا مفكرة حالي بال creative لو شنو. لا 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 لا، ما بدي اموت please. اها اوه، ما لازم احطها جنب السرير. لا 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 لا، كسر كسر كسر، ما تتكسر هيك، ما تتكسر. لا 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 please، ما بدي اخسر، ما بدي اخسر. راحت فحم. okay عادي، بصنع واحدة تانية، ما في اي مشكلة. يا الله راحت، ما فيني اصنع واحدة تانية. طيب وين بدي اصنع واحدة تانية؟ شو اللي ناقص؟ اها ناقصنا واحدة تانية. okay okay عادي عادي عادي، خلينا نجيب اي وحدة اي وحدة اي وحدة. مو بدي احطها جنب البيت، المشكلة رح اصنع ثلاثة، اثنين، قلت ثلاثة. okay هدول بكفن خلص. رح اصنع اثنين احطهم بالزوايا، يعني عرفتوا شلون؟ لمكان انا ما اروح له دائما يعني. okay هاي هي، بدي اثنين، بدي اثنين ليش؟ والله بدي اثنين. okay وحدة بنحطها هون. هذا صار اوه شموع، خلص اصنع لنا شموع. وهاي هاي بنحطها هون، بس ما بخاف هذول يحترقوا كمان. لا ما يحترقوا ان شاء الله، ما يحترقوا. okay تفاحة تفاحة تفاحة. okay هلا بدنا نصنع وحدة تانية بالفحم والستيكات اللي عندنا. okay هذول ثلاثة، ولك برافو. okay بنحط الشموع هون، وشمعة هون، وشمعة هون. حلو حلو. خاف يحترق البيت. اوه بلكي يحترق البيت. أوف. والله خايفة، غير خايفة يعني. وينها هاي هي؟ لك انصحوني شو اسوي؟ لك لا. okay شو اسوي اذا احترق البيت وهو من خشب؟ يا ربي. طب بس يكون بيعوني. okay يعني ما احتاج هدول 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 هدول. بدي وهاد وشو كمان؟ لازمني ادوات جديدة. حلو، ما في شي حلو بس okay. بدي siphon وبدي شو كمان بدي انا؟ okay انا دائما بالالعاب تبعي دائما لازمني اعمل ممر سري تحت البيت، يعني ما فيني ما اعمل. للصراحة مو ممر سري، هو يعني مخزن سري. okay ان صح القول، يعني مخزن سري. يعني رح اعمله هون مثلا، رح احفر واعمله. بس انا كان بدي اعمل اليوم حلقة بس بناء البيت. وشكرا لكم على المشاهدة، لان اليوم خلصنا حلقة اليوم، لان كان بدي بس اعمل حلقة بناء البيت، وهذا هو البيت وراي، واعطوني رأيكم فيه اذا حلو ولا لا. وبس، مع السلامة.